كما تحدثنا سابقا، قلنا بأن بالنسبة لفئة الأفراد والأشخاص، الفئة المعنية هي كل شخص قاطن بالجزائر، résident، يكون يملك دخل ثابت ومستمر. حددنا حد أدنى للدخل حتى اللي هو حوالي 50,000 دينار جزائري، حتى يعني باش ما نروحوش للجهة الاخرى اللي هو le surendettement des ménages، لان الشخص هذا اللي راح يقدر نعطوا له تمويل لابد ان يكون في استطاعته استرداد هذا التمويل وكذلك مواصلة الحياه، يعني pour faire face les besoins تاع la vie. ومن ثم قلنا حددنا كدخل 50,000 دينار جزائري، مع العلم أننا قد فتحنا مجال لمثلا الأشخاص اللي يكون الدخل تاعهم أقل من 50,000 دينار جزائري من إمكانية الحصول على التمويل في حالة مثلا نجمعوا ما بين الدخل تاع الزوج والزوجة بصفة عامة.